اذا نستمروا على ليميت. اذا هنا عندي ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال راسيونيل بولينوم على بولينوم. اذا سيتي راسيونيل بولينوم على بولينوم. فونكسيون راسيونيل شنو هي لا ديفينيسيون ديالها؟ بولينوم على بولينوم. اوكي سيتي اون فونكسيون راسيونيل كون اكس تون فيغ لانفيني. اذا خصنا ناخذ اكبر اس على اكبر اس. غير هو الاس فوق ما مرتبش، الاس تحت حتى هو ما مرتبش، نرتبوه. اذا شنو عندي ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني. اذا شنو هو اكبر اس فوق؟ هو ناقص 7 اكس على 4 plus 5x au carré plus 2x. لتحت كذلك حتى هو نرتبوه. إذا 14x أس 3 الأولانية موان 10x au carré plus x. إذا حنا خدينا شنو؟ خدينا أكبر أس على أكبر أس. خدينا رتبنا الأس الفوق ورتبنا الأس التحت. دابا غادي يبان لي أكبر أس على أكبر أس. إذا ليميت كون x تون بلس لكن أكبر أس الفوق هو ناقص 7 إكس على بوسونس 4 وتحت هو 14 إكس على بوسونس 3. نختزلو إكس أس 3 و إكس أس 3 من الفوق. إذا تبقى لنا إكس الفوق ونختزلو 7 نقسم على 7 هي 1 و 14 نقسم على 7 هي 2. إذا تبقى لنا ليميت كون إكس تون فيغ بلس لانفيني. إذا تبقى لنا ناقص 1 على ناقص 1 على 2. اختزلنا اكس أس 3 مع اكس أس 3 بقات لنا اكس الفوق. اختزلت 7 نقسم على 7 هي 1 و 14 نقسم على 7 هي 2 والناقص هو الناقص كاين. دابا نديرو التعويض. غنعوض اكس بلس لانفيني. اذا بلس لانفيني نضربها في عدد سالب. هذا كله عدد سالب، هذا عدد نيجاتيف. اذا بلس لانفيني في عدد سالب اللي هي موان لانفيني. فوالا. إذا هاد المرة نشوفو الليميت كون إكس تون فيغ موان انفيني دو 3x plus 8x au carré moins 2x à puissance 5 sur 2x au carré plus 2x à puissance 6. La même chose, une fonction rationnelle x tend vers moins l'infini. إذا عندي ليميت ديال راسيونيل كون اكس تون فيغ موان انفيني. ثاني ناخذ اكبر اس على اكبر اس. اذا ليميت كون اكس تون فيغ موان انفيني ناخذ اكبر اس نرتبو كاع الاس. اذا ناقص 2x على بوسونس 5 بلس 8x au carré بلس 3x. اذا حنا رتبنا الاس الفوق ونرتب الاس لتحت 2x اس 6 وهي الاولانيه زائد x au carré. ناخذ دابا اكبر اس على اكبر اس. اذا اكبر اس الفوق هو ناقص 2 اكس اس 5 مقسوم على 2 اكس اس 6. اختزلو 2 مع 2 مشات الناقصه تبقى. الى ليميت اكس تون فيغ موان انفيني ناقص 2 مع 2 مشات اكس اس 5 مع اكس اس 5 تحت مشاو. شنو تبقى لي؟ تبقى لي اكس لتحت. اذا تبقى لي ناقص 1 الفوق على اكس. بقات لي الاكس لتحت حيت الاس التحتاني كبر من الاس الفوقاني. اكس اس 5 مشات كامله وهنا اكس اس 5 غادي مشات وغادي تبقى لي اكس وحده اكس اس 1 هي اكس. 2 مع 2 حنا اختزلنا. دابا نغومبلاسي اكس باش نغومبلاسي اكس بموان انفيني. موان انفيني 1 على موان انفيني بالضبط هو 0 بعدا ولكن هو 0 بلس ولا 0 موان. 1 على موان انفيني سي 0 موان مع هذا الموان اللي كاين هنا غادي يولي 0 بلس. حنا ما عندنا غير بلا بريسيزيون 0 موان 0 بلس. اذا 1 على موان انفيني سي 0 الوغ موان 0 الوغ 0 ايغال 0. فوالا. إذا ليميت quand x tend vers 2, racine de 4x plus 1 moins 3 sur x au carré moins 3x plus 2. إذا هنا كذلك x tend vers 2 remplacer. إذا شنو يعطيني؟ racine de 4 fois 2 plus 1 moins 3 sur 2 à la puissance 2 moins 3 fois 2 plus 2. Remplacer x par 2.
إذا 4 في 2 8 8 زائد 1 ديال 9 الغاسين ديال 9 هي 3 موان 3 هنا 2 à la puissance 2 c'est 4 moins 3 fois 2 c'est 6 plus 2 3 moins 3 c'est 0 4 moins 6 c'est moins 2 moins 2 plus 2 c'est 0 إذا 0 على 0 forme indéterminée إذا عطاتنا فورم انديتيرميني 0 الفوق و 0 التحت ماشي عدد مقسوم على 0 نمشي ندرس الإشارة ديال 0 0 بلس ولا 0 موان لا عندي 0 على 0 خاصني نفورمي نعاود نبدل هاد لا فورمول اللي مشيت تعوضت فيها إذا الفوقاني عندي غاسين إذا باينة نضرب في المرافق الفوقاني نضرب ليه المرافق والتحتاني عندي حدودي من الدرجة الثانية إذا نعملها عن طريق ماذا؟ نعملها عن طريق القسمة الإقليدية حنا مولفين القسمة الإقليدية هي اللي جينيرال علاش؟ حيت عوضت إكس ب2 عوضتها من تحت في هذه الحدودية عطاتني 0 إذا هذه الحدودية إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد 2 ممكن تقسم على إكس موان 2 ممكن نقسمها على إكس موان 2 عوضت فيها 2 عطاتني 0 إذا هذه الحدودية ممكن تقسم على إكس موان 2 كون عوضت فيها 5 وعطاتني 0 إذا هذه الحدودية ممكن تقسم على إكس موان 5 كون عوضت فيها 7 وعطاتني 0 إذا شنو؟ هذه الحدودية ممكن تقسم على إكس موان 7 كون عوضت فيها ناقص 3 وعطاتني 0 إذا هذه الحدودية ممكن تقسم على إكس موان موان 3 اللي هي إكس بلس 3 هذه قاعدة خاصك تكون عاقلة حيت تخي فور كتساعدني في التعميم كتساعدني في الفاكتوريزاسيون إذا أول حاجة نمشي نعمل هذه إذا شنو تعطيني إكس أو كاري موان 3 إكس بلس 2 مقسوم على إكس موان 2 إذا إكس أو كاري مع إكس هي إكس أو كاري العكس ديالها موان إكس أو كاري إكس موان 2 سي موان 2 إكس العكس ديالها سي بلس 2 moins 3x plus 2x c'est moins x plus 2 moins x مقسوم على x c'est moins 1 moins 1 fois x c'est moins x العكس ديالها plus x moins 1 fois moins 2 c'est 2 العكس ديالها c'est moins 2 إذا هذه مع هذه مشات هذه مع هذه إذا 0 إذا دابا هذه حدود من الدرجة الثانية شنو كتساوي؟ هذه مضروبة في هذه إذا واش عملنا التحتاني؟ وي عملناه نقدروا نديروا هاد لا ليميت x envers 2 racine ديال 4x plus 1 moins 3 sur التعميم ديال هذه راه هو هذا فهذا إذا x moins 2 fois x moins 1 ها المقام عملناه دابا الدور ديال البسط لو نيميراتور قلنا نضربو في المرافق غاسين موان كيلكو شوز المرافق ديالها هي غاسين بلوس كيلكو شوز غاسين موان كيلكو شوز المرافق الكونجوغال ديالها هو غاسين زائد كيلكو شوز ما كيتبقاش الداخل ديال الغاسين الغاسين ما عندنا غالب أنا كنقول غاسين ناقص كيلكو شوز المرافق ديالها هو غاسين نيت زائد لا ميم شوز إذا شنو تعطيني هنا؟ إيكال ليميت كون إكس أونفير 2 إذا نعاود نكتب الفوقاني غاسين ديال 4 إكس زائد 1 ناقص 3 نضربو في المرافق ديال 4 إكس زائد 1 زائد 3 أنا ضربت فيه الفوق ضربت في المرافق حتى التحتاني غادي نكتبو ونضرب في نفس الحاجة إكس موان 2 إكس موان 1 هذاك الشيء اللي ضربت فيه الفوق نضرب فيه التحت إذا غاسين ديال 4 إكس زائد 1 زائد 3 ديما الغاسين سدوه فين سالا الغاسين إذا شنو كتساوي هذه؟ لا ليميت كون إكس أونفير 2 ملي كنضرب في المرافق أوتوماتيكمون كتجي ليدونتيتي ريماركابل المتطابقة هامة الثالثة A ناقص B في A زائد B هي A أس 2 ناقص B أس 2 يعني غاسين ديال 4 إكس زائد 1 أس 2 ناقص 3 أس 2 من تحت ما كيتشونجاش متطابقة هامة الثالثة شنو كتجي موراها؟ نحسب داكشي الغاسين مع أس 2 غتبقى لنا يمشي الغاسين ناقص 3 أس 2 اللي هي تساوي نجمع هذه 1 ناقص 9 هي ناقص 8 إذا هي ناقص 8 نعاودو نكتبو واخا كنكتبو بزاف إكس أونفير 2 إذا تعطيني 4 إكس ناقص 8 مقسوم على
مازال ما بان لي حيت ملي كنضرب في المرافق ملي كندير هاد التعديلات كامله خاصني نختزل بشي حاجه. اوكي اغلبيه كنختزلوا بهذا ناقص هذا. شنو هي هذا ناقص هذا؟ x موان 2 x موان 2 كنختزل x موان 2 هذا ناقص هذا بالعربيه، هذا نقص منه هذا x ناقص 2 هي اللي غادي نختزل بها. هي x ناقص 2 كاينه تحت ولكن الفوق ما كايناش، ولكن الا عملت الفوق مازال ممكن نعمل الفوق. نعمل ب4 شنو تعطيني؟ 4 عامل x موان 2. انا عملت ب4 فوق يخرج لي x موان 2 وتحت عندي x موان 2 و x موان 1 و غاسين ديال 4x زائد 1 زائد 3. اذا هي x موان 2 مع x موان 2 غادي تمشي. اذا تبقى لنا لا ليميت ديال 4 sur x moins 1 عامل لي غاسين 4x زائد 1 زائد 3. انا اختزلت x moins 2 مع x moins 2 بقات لنا داكشي اللي عملت. دابا نغومبلاسي 4 2 moins 1 racine de 4 fois 2 plus 1 plus 3. إذا تعطينا 4 الفوق 2 moins 1 c'est 1. 4 fois 2 c'est 8, 8 plus 1 c'est 9, racine de 9 c'est 3, 3 plus 3 c'est 6. إذا تعطينا 4 على 6 اختزل بجوج هي جوج على 3. سي سا لو ريزولت. إذا هذا المثال تا هو تري امبورطون، يعني كنضربو في المرافق لتحت وكنعملو التحتاني. إذا هاد لي زاستوس هاد المهارات خاصني نكون عارفهم. اوكي هاد المهارات خاصني نكون عارفهم. اوكي نشوفوا une autre limite. نفس الشيء هنا. شنو نقدروا نديرو؟ نديرو التعويض بعدا. شوفوا شنو غادي يعطيني. غاسين دو نتأكد غاسين ديال 2x هنا عندي. إذا نديرو التعويض غاسين ديال 2 fois 2 نعوض x par 2 moins 2 sur 2 à la puissance 2 plus 3 fois 2 moins 10. 2 fois 2 c'est 4, racine de 4 c'est 2. 2 à la puissance 2 c'est 4, plus 3 fois 2 c'est 6, moins 10. 2 moins 2 c'est 0, 4 plus 6 c'est 10, 10 moins 10 c'est 0. إذا forme indéterminée. كيفاش غادي ندير؟ خاصني نضرب في المرافق الفوق حيت عندي الغاسي الفوق وتحتاني عندي الحدودي من الدرجه الثانيه غادي خاصني نعملها. اذا نعملو الفوقاني نعملو التحتاني. اذا x au carré plus 3x moins 10 égale 0. يعني كيف غادي نعملوها؟ مولفين نعملوها حنا سواء نعملوها بدلتا x1 x2 سواء نعملوها بالقسمه الاقليديه. تبقى نصوبوا القسمه الاقليديه دائما. القسمه الاقليديه بلو جينيرال على دلتا x1 x2. اذا هنا عوضت x باغ 2 في الحدوديه عطاتني 0. اذا هذه الحدوديه ممكن تقبل القسمه على x moins 2. إذا x au carré sur x c'est x, x fois x c'est x au carré, l'axe de moins x au carré, x fois moins 2 c'est moins 2x, l'axe de c'est plus 2x. Donc 3x plus 2x c'est 5x, moins 10. 5x sur x c'est plus 5, 5 fois x c'est 5x, l'axe de là c'est moins 5x. 5 fois moins 2 c'est moins 10, moins 10 l'axe de là c'est plus 10. باش مع هذه مع هذه تعطيني 0. إذا هذه الحدودية كتساوي هذه مضروبة في هذه. إذا هي هذه عملناها كتساوي هذه مضروبة في هذه. إذا نغومبلاسيو بها ليميت كون x tend vers 2 racine de x moins 2 sur التعميد ديالها هو x moins 2 fois x plus 5. الفوقاني كنا غادي نضربو في المرافق. Racine ناقص quelque chose, المرافق ديالو هو racine زائد quelque chose. إذا غتعطيني ليميت x tend vers 2 racine ديال 2x moins 2 fois racine de 2x plus 2. كيف ما ضربت فيه الفوق نضرب فيه تحت. إذا x moins 2 x plus 5
racine ديال 2x plus 2 كيجي موراها متطابقه هامه ليدونتيتي ريماركابل هذه اوسيتان ناقص هذه اوسيتان هذه في هذه هذه ناقص هذه زائد هذه متطابقه هامه ا ناقص ب في ا زائد ب ا اوسيتان ناقص ب اوسيتان اذا تعطينا ليميت x envers 2 racine ديال 2x أس 2 ناقص 2 أس 2 مقسوم على x moins 2 x plus 5 racine ديال 2x plus 2 le calcul d'un égal limite x envers 2 racine مع أس 2 كتمشي كتبقى لنا 2x moins 2 à puissance 2 c'est 4 sur x moins 2 x plus 5 racine ديال 2x plus 2 مازال ما اختزلت خاصني نختزل باش x moins 2 هذه ناقص هذه ناقص هذه x moins 2 هاي x moins 2 كاينه لتحت ولكن الفوق مازال ما اختزلت خاصني شنو ندير خاصني نعمل باش تبان لي x moins 2 باش تعطيني هذه هي الليميت x envers 2 نعمل باش فوق نعمل ب 2 تبقى لي x moins 2 إذا بقى هنا x moins 2 x plus 5 racine de 2x plus 2 اختزلوا x moins 2 مع x moins 2 إذا تعطيني الليميت x envers 2 بقات جوج الفوق وتحت x plus 5 racine ديال 2x plus 2 دابا نديرو التعويض الآخر إذا تعطينا 2 sur x نعوضوها ب 2 2 plus 5 fois racine de 2 fois 2 plus 2. Et dans ce cas, on a 2 fois 2 plus 5 c'est 7. 2 fois 2 c'est 4. Racine de 4 c'est 2. Ou 2 plus 2 c'est 4. Bien c'est 2 sur 28. Donc 2 c'est 1 sur 4. Voilà la limite. Regarde 1 sur 4. La limite كتساوي 1 على 14 اوكي اذا فوالا بروشان فيديو غادي تكون التتمه ديال هاد لاسيري التتمه ديال الاخرى بقى لنا ان سول فيديو باش نسيبو هاد لاسيري